يوم كان حلو. ايوه كان يوم مختلف. انا اتبسطت جدا. وانا كمان. هتكلميني؟ اكيد. وانا هكلمك. ماشي، باي باي. باي. مش عاوزك تاخدي قرار دلوقتي يا شاهناز، عاوزك تفكري، لأن بجد أنا متأكد إني نستهلك. ماشي يا حبيبتي، باي. كحة دي يا سلطان؟ مش قلنا نخف السجاير شوية؟ هروح اعمل لك ينسون بالليمون. خليهم اتنين ينسون بالليمون عشان نضربهم مع بعض سوا. ايه ده انت بتبص لي كده ليه؟ عايز اعكسك بس مش عارف اعكسك ازاي. وانت بتعكسي ازاي؟ الساعة كام؟ استني. الساعة كام؟ نادر بطل غلاسة، وريني الساعة كام. ايه ده انت مش عندك ميعاد شغل؟ طب يلا قوم، مستني ايه؟ مش عايز اسيبك لوحدي. مش هتسيبني لوحدي، وبعدين عايز دلوقتي زمانه جاي. يلا قوم عشان ما تتأخرش، ترجع لي بسرعة عشان نروح مشوار مع بعض. مشوار ايه؟ هبيع العربية. ليه كده بس؟ يعني زهقت وعايز اغير. يلا يلا قوم عشان تلحق مشوارك وعشان ترجع لي بدري كمان. يلا ماشي، مش هتأخر عليكي.